خيالي. خيالي. كي جاك الثمن؟ غالي اخويا. مناش شي بداتي ولا شي؟ من كل شيء، خريف صغير تيقول لك 70، 80، 85. وقال لك العلف غالي عاوتاني. وهذه حاجة اخرى. غادي يعيد ولا ما غاديش يعيد؟ هو ان شاء الله راه غنعيدوا لهيه ان شاء الله. صور. في الغربة الله يسهل علينا. شكرا لهذه القناة ديال التراث اللي جات دارت التفاته، جات تشوف حال المواطن، الصوت ديالنا. خويا حنا راه كنعانيو خويا، راه السلعة راه غالية بزاف، راه فوق القدرة الشرائية ديال المواطن، وهذا الشيء راه كيرجع السبب كامل هذاك السيد رئيس دابا السومه الحكومة انا شحال؟ اللي كان الأخر. هو وزير الفلاحة سابقا. حنا كنحملوا المسؤولية كامله، حنا ماشي. لا، دابا الاخر. هذا هو العام ديال 100، 100 وشي حاجه. كاينه 100. 120، 140، 100. هي 100، 100 وبدات من الخضره. يلا الله يعاون. لا توريو الكاميرا، يوريك 50. يديروا ماشي يديروا. ياك هاي حولي 52 شيك شيك. انا نشوف حولي بزاف يا جماعه. سلم كيلا دور. الكاميرا شنو؟ صافي هبطوا. ترى حتى العلف غالي غالي. هادو في شي 7000، هادوك 7000 شخاطرة. كان 290. يلا اصبر. والله. ما بغاش يصبر لي، بقى شوية راه التقريب كاين السولو بلاصة كاين السولو. انت ما عجبكش، الله يسهل. الله يسخر، ماشي راه توفيق الاول. الله يسهل، ما عجبوش. راه كان السولو افتح ريسك، راه كان السولو ما تجيش تخلط تزيد من منه، هذوك واحد اللي كيعطيك الثمن. حمرة الراس البيضاء، طابق البيضاء، الناس باعت حمرة الراس. الخروفات قلت لك راه طلع، راه قالوا الزمامره وصلت شي 12، وصلت 12، تزادت 500 درهم الزمام. يلا لبس مدعك. حوليات تيعاونوا الماكلة ديالهم زوينة هاد الحوليات. لا، خص تكون بدري، تكون صغير. لاحظت باللي على الساعة دابا راه يقدر يخلق هادشي مشكل. علاش؟ صار كيتباع، وشنو غيبقى دابا؟ وشوف كازا ما عمر ما كانت تكون فيها الخروفات بزاف، هاد العام راه كاين بزاف. الساعة شنو الحجم ديالو؟ الشرف راه الازمة. كيلو ديال العنب 600، ثمن مكناس وثمن مكناس وثمن مكناس.